الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا بالعدل قائما وللإيمان ناصرا وداعما وللكفر محاربا وداحرا فيه خبر الأولين ونبأ الآخرين وحكمة النبيين وهدايات المرسلين فالحمد لمن أكرمنا به وجعلنا من حملته والمنضبين تحت لوائه حمدا يليق بجلال الله تعالى في كل وقت وحين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، لقد امتن الله تعالى علينا بنعمة جليلة حين أنزل القرآن الكريم على عبده ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فهو نعمة عظيمة حق لنا أن نفرح بها ونعلن ارتباطنا بها. ألم يقل الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وهو الكتاب الذي تكفل الله سبحانه بحفظه ولم يكل حفظه إلى ملك أو نبي. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وهو حبل الله المتين، وهو عصمه لمن اعتصم به، وحرز من النار لمن اتبعه، ونور لمن استنار به، وشفاء لما في الصدور. وهو الذكر الحكيم، من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. إخواني البررة، القرآن حجة الله علينا، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن حجة لك أو عليك. فلنرجع إلى كتاب ربنا ولنتأمله ولنتدبر. هذا هو كتاب الله، فيه سلامة من الفتن، فيه نجاة من النار، فيه سعادة أبدية، هو بشير نذير هدى ونور، يشرح الله به الصدور وينير به البصائر. تنزيل من الله تكلم الله به ونزله بواسطة جبرائيل عليه السلام إلى محمد صلى الله عليه وسلم لأمته به السلامة والنجاة من فتن الدنيا وعذاب الآخرة. أما الذين يعيشون على قوانين الوضعية والأنظمة البشرية فإنهم من ظلام دامس لا يخرجون من الظلام ولا تنتهي مشاكلهم. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور